السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عالم الهجرة والمهاجرين والحياة الإيجابية. كما قلت سابقا غادي نعملوا واحد المتابعة عن الإجراءات ديال التسوية الجماعية. وكما كنعرفوا جميعا دابا جاز الأسبوع الثاني ديال عملية التسوية، وتقدموا مجموعة ديال الملفات بالآلاف. وهذه بعض المعطيات اللي كيفاش كتمشي عملية التسوية في هذه الأثناء هذه. نخبركم بأنهم تقدموا 130 ألف ملف وتعطاو أكثر من 55 ألف موعد حتى نهاية هذا الشهر هذا، حتى نهاية يعني 30 أبريل من 2026. رغم أن هذه الأرقام مزيانة بزاف، في الواقع وفي التطبيق كيبان صعيب بزاف، حيت كاينين طوابير طويلة لبعض الاجراءات بحال التقرير المشهور تقرير الهشاشه، وكذلك طوابير طويلة ايضا في لتقديم الملفات. وزيد عليها الصعوبة اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس في الحصول على موعد مسبق باش يقدموا الطلبات ديالهم. غادي نحاولوا نعملوا متابعه في اي جديد كيخص هذه العملية هذه، وشكرا لكم.